بلدك يا زمان. شيرين صارت عنوان، شيرين صارت عنوان. يا بنت خبر صهيون، يا بنت خبر صهيون. في وسط الرهبانية، في وسط الرهبانية، احنا شعب فلسطين، احنا شعب فلسطين. فلسطين فيها رجال، فلسطين فيها رجال،
أمجان فلسطين في أمجان شعب فلسطين شعب حي شعب فلسطين شعب حي شعب فلسطين شعب حي شعب فلسطين شعب حي ودمه ما بيصير مي دمه ما بيصير مي دمه ما بيصير مي دمه ما بيصير مي تحيتنا عالية تحيتنا عالية لشيرين الغالية لشيرين الغالية ويا شيرين يا مجروحة يا شيرين يا مجروحة دمك أبدا ما بيروح دمك أبدا ما بيروح سجل عندك يا زمان سجل عندك يا زمان اطلع يا قمرنا وهل اطلع يا قمرنا وهل اطلع يا قمرنا وهل وضو الكرة الأرضية ضو الكرة الأرضية وضو الكرة الأرضية وما خلقنا تنعيش بذل ما خلقنا تنعيش بذل وما خلقنا تنعيش بذل ما خلقنا تنعيش بذل وخلقنا نعيش بحرية خلقنا نعيش بحرية أهل الضفة والقطاع أهل الضفة والقطاع وأهل الضفة والقطاع أهل الضفة والقطاع ما بيها بلمانية ما بيها بلمانية وما بيها بلمانية ما بيها بلمانية وإسرائيل ما بدها سلام واحنا بنعشق هذه الارض هي الارض وهي الجد هي الارض وهي الجد هي الارض وهي الجد هي الارض وهي الجد ما بنتنازل مهما صار ما بنتنازل مهما صار ما بنتنازل مهما صار ما بنتنازل مهما صار وعنا العزم والاصرار وعنا العزم والاصرار طلوا طلوا على فلسطين شوفوا شعبها العظيم شوفوا شعبها العظيم شوفوا شعبها العظيم سجل عندك يا زمان سجل عندك يا زمان سجل عندك يا زمان سجل عندك يا زمان شيرين صارت عنوان شيرين صارت عنوان جينا نقول بعالي الصوت جينا نقول بعالي الصوت جينا نقول بعالي الصوت نعيش بعزة ومش حنموت نعيش بعزة ومش حنموت نعيش بعزة ومش حنموت نعيش بعزة ومش حنموت صوت شرير بينادي صوت شرير بينادي لأشرك فلسطين يلتئم الشمس لأشرك فلسطين تصطف الأمة ولأجلك فلسطين تميز النشامى من أبنائك وباسمك فلسطين وتحت رايتك كان تحدي الشرفاء ومن أجل أن تبقين عرسا عربيا أزليا من أجل هذا كله كان الفداء وكانت الشهادة هدفا محببا وملاقاة الله من أجلك مسعى ورضا شهيدتنا شيرين هي ذاك الجسر الذي حلق عاليا في
في سماء وطن الأمة فرخية من خلالها على ساحة فلسطين فكرا ونضالا ومنهجا وحياة. وما كانت حياتك يا شيرين إلا تطبيقا لما آمنت به، الإنسان والوطن العربي الفلسطيني منفردة هذه الآثار المجتمعة. عندما نسفوك يا شيرين فإنهم نسفوك كما ينسفون جبهة وقاعدة وجبلا، ولم تكن أشلاؤك قطعا من اللحم المتطاير بل كانت عكا وحيفا ويافا والقدس والخليل. فطوبى للجسد الذي يتناثر موتا، طوبى للروح التي توحد المدن والعواصم. طوبى لك يا شيرين يا فارسة أطلقت العاصمة في كل مكان. هذا هو عزاؤنا، هذه هي فرحتك أيتها الشهيدة الحية. فلا تجمعي أشلائك ولا تنتظرينا في البعيد، كان يجب أن نراك، كان يجب أن نعرفك ونسير معك. نادرة هي رصاصات الأعداء، فالجسد دائما إلى فناء، أما الروح فلباريها وإلى خلود. وإن كانت الذكرى أخت الرحيل والرحيل أخت الغياب، فإن ذكراك وغيابك يا شيرين مخلدون. ما دامت الذكرى فأنت تصلين وتجولين في طرقات قلوبنا وأحاسيسنا. فأبقي في جنات الخلد، فالوطن عنوانك وقلوبنا هي مسكنك. وإليكم أيها الصهاينة نقول يا قتلة الأطفال والنساء والشيوخ، يا قتلة صوت الحق، صوت الضمير الإنساني الذي يمثلته شيرين ويمثله جميع الصحفيين الفلسطينيين والطواقم الطبية الذين يخاطرون بحياتهم يوميا من أجل فتح ممارساتكم وفتح تنكيلكم بشعبنا الفلسطيني. لجميع هؤلاء نقدم التحية وننحني احتراما لهم لما قدموه وما زالوا من أجل فلسطين. لقد قتلتم شيرين ولكنكم خلقتم مليون شيرين. لقد جعلتم من شهيدتنا مثالا للنضال الفلسطيني الذي يسعى الكثير ليتمثل به من أجل أن نكمل المشوار الذي بدأته وصولا إلى تعالية مؤامراتكم على شعبنا وإظهار حقيقتكم أمام العالم كله. وأنت يا فلسطين يا أغنية عشق شهيدتنا، إليك نقول لك الله من بعد محبيك. عزاؤنا أن نعيش عشقك وحبك، فأنت الأم بقدر الوفاء للأمومة، وأنت الحبيبة بقدر الوفاء للحب. وإليكم يا ذوي الشهيدة نقول نحن مع جرحكم لأننا جزء منه، ومع ألمكم لأن المصاب مصابنا، وأنتم ونحن مع حب الوطن الأحلى. أهدي الأسير المحرر أحمد رضوان حمامرة على انتصاره في معركة الأمعاء الخاوية. الحسين الرقيبي: لم يكن درع الصحابة رادعا، وكذلك لم تكن دموع كل صبية. من قتل القرة لا يفرق إخوتي بين مسلح أو صحافية. شيرين قتلت بجنين حيث المجازر عندهم يومية. ماتت وهي تقوص بما عاشت له، ترينا جرائمهم وإن كانت هي الضحية. ماتت وقد كانت وصيتها هذه القضية فوق كل قضية. فيا من بعتم قضيتنا هل في كرامتكم بقية؟ صوتها كان أعلى من صوت الأحياء الواقفين وهي على الأرض مرمية. ماتت شيرين
وسيبقى صوتها راسخا. لا، لن تكون حياتها منسية. ماتت شيرين، أما رسالتها ستبقى رغم أن في الرضعاء حية. عاشت فلسطين حرة عربية. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. الحرية لأسرى الحرية. الشفاء العاجل لسرطان الدواسي. السلام عليكم. كلمة القوى الوطنية في مدينة بيت صحبة. وفاق البواسل حجد الكريم حالي بيت صار.